الأمجاد للي علمتني ويش معنى الاحتياج. بموت وأنا أحب طاريها وأحب وصالها، على مفارقها يضيق الكون والثورة العجاج، واللي أقبلت سن المطر والصين على استقبالها. والله ما بيني مال في الدنيا ولا نجمة وتاج، يكفيني لي شفت حرف اسمي على سلسالها. من فاز فيها والله انه ما يفكر في الزواج، هذه خلقها الله ما ياخذ غيرها رجالها، تخت حتى ولو خلت تعاملها على حسب المزاج، منها من حقها واهم حاجة ما تضيق بالها. تخطي ولا عندي عليها لا اعتراض ولا احتجاج، ما هو بنا اللي يجزي السيه بعشرة امثالها. ما اقول انا اللي خاطرك كسره مثل كسر الزجاج، اقول انا ابرك للحمول الكايده واشتالها. من حبها خلتني اسوي دراسات ونتائج، تسرح وتمرح في خيالي كل يوم لحالها. بيني وبين اهل الدول الشعبي تخالف واندماج، اعقد احبال المشكلة وارجع وفل احبالها. ما هو بشرط الحبة السوداء يجي فيها علاج، انا تراني ما ذبحني غير حبه خالها.